شباب السلام عليكم. ماك سولتي راسك على شنو هو الثمن اللي كيخلصوا النجوم باش يوصلوا للعالمية؟ ليان جوماندي اللي كيبان لكم في التيران دابا، وراه قصة اللي هزات السوشيال ميديا كاملة في كأس العالم 2026. هاد الدري عنده غير 19 عام، لكن داكشي اللي كيدير مع المنتخب ديالو ساحل العاج كيخليك تقول بلي قدامنا مشروع ديال لاعب سوبر ستار عالمي. تخيل معايا لاعب جوكر وفين في لاطاك، كيلعب في لاغوش وكيلعب في لاندروا، كيدريبلي وما كيخافش قدام المدافعين. والأهم في هادشي كامل هو القصة ديالو. 2022 كان كيلعب غير في فرق مدرسية، ومن بعد 3 سنين فقط ولا واحد من أكثر المواهب المطلوبة في أوروبا، والقيمة السوقية ديالو ولات خيالية. لكن ورا هاد الموهبة والنجاح كاينة قصة حزينة، ويان جوماندي شارك هاد القصة مع العالم بعنوان عزيزتي روكسان اللي هي الأخت ديالو. والقصة كيهضر بها بمرارة على الفقدان الأخت ديالو روكسان، وهي يلاه عندها 15 عام. باب فاجعة في واحد الحفل كيقول بلي الملعب هو البلاصة الوحيدة اللي كيحس فيها في دارو، وباللي كل بيشكي ماكيه بالنسبة ليه وفاء للوعد اللي عطاه ليه. يان ديوماندي ماشي غير لاعب، هو مثال للفرق اللي كيتسنى الفرصة واللي كيصنع المستقبل لراسو بيديه. نظركم واش كيستحق هاد الضجة كاملة؟ كتبوا لي في لي كومونتير وبارطاجي فيديو مع صاحبك باش تكبر العائلة. تهلا.